السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كاينه واحد الناموسيه مترو 60 على مترو 90، ها هي مصايبه عند النجار، مترو 60 على مترو 90. اللي بغاتها تجي تشوفها. الثمن ديالها 1200 درهم بلا معطلة. 06 26 02 89 94، كازا. شكرا. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ عندي واحد طليمطات جداد ديال المبره فنين وباقيين كيشعلوا، ها هما مفرشين مرة واحده. فيهم 12 مخده ديال 70 و4 طلامط، واحد فيها 4 متر و20، شي حاجة واعرة ديال الصالون. شوفوا كيفاش دايرين، واحد فيه 4 متر و20، وواحد فيه 2.5، وواحد فيه 2.20، وواحد فيه 2. 4 متر و20، 2.20، 2.5، 2. 12 مخده ديال 70 مخدومين بالسفيفه، ها هما شي حاجة واعرة. وربعه الباسطات بحال ما هكا، هادو عامرين باللاواط، ها نتوما شي حاجة زوينه، مخدومين بالسفيفه وعامرين باللاواط، كلشي جديد. الطلامط راهما شي حاجة زوينه، اللي بغاتهم تجي تشوفوا. الثمن ديالهم 1200 درهم، راه باقيين تيشعلوا المبره ديك الغالية. 06 26 02 89 94، كازا. شكرا. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ عندي واحد طلامط في ال bleu roi، bleu marine، يا رب ماشي bleu roi، bleu marine. راه باقيين جداد، ها هما ديال ال éponge العالي، انا صورتهم لكم ديال ال éponge العالي. هاد كاين هذا كبير فيه 3 متر و60 و12 مخده. دوز عماد، هاد 3 متر و60، ها الاخر فيه متر و60، دوز هذا فيه متر و60، وهذا الثالث فيه 2.60. 12 مخده وربعه من هادو، باقي كلشي جديد اللي غتجي تشوف. هما ثلاثة، هذا راه حيت كاين جوج سدادر، غير انا دايرة ليهم طلميط واحد، هادو راه جوج سدادر. و 12 مخده ديال 70 بحال هادو، الثمن الاخر ديالهم 650 درهم. اللي غتبغي راه تجي تشوفهم، راه باقيين جداد. 06 26 02 89 94، كازا. شكرا. السلام عليكم اختي، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ بخير؟ الحمد لله. اختي، عندي هاد الماكن ديال القهوة، جاو من برا، كطحن وتعصر راسها، قهوة حبوب، قهوة غبرة، ماركة ديلونغي مزيانه ديال طاليان. كدير كابتشينو، اللي بغا قهوة خفيفه، قهوة moyenne. انا في الدار البيضاء عين الشق، رقم الهاتف هو 06 64 07 98 94. كاين الثمن ديال 2700 درهم و 2800 درهم. هانتي الدار البيضاء عين الشق، رقم الهاتف هو 06 64 07 98 94. الثمن ديالهم كاين بين 2700 درهم 2800 درهم. شكرا اختي.